والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا الله الذي أرسل الريح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض والله الذي أرسل الريح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور والله خلقكم من تراب ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من وما يعمر من معمر ولا ينقص
وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله
خلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا وإلى الله